في أغادير على الساحل المغربي، وبعد بحث متعب في مضارب السحر والسحرة، التقينا بنجاة التي تدعي امتلاكها لقدرات سحرية كبيرة. الوصفات السحرية التي أخبرتنا عنها هذه السيدة كانت فائقة الغرابة، ووقفنا حائرين أمام ما وصفته لنا. أنا نجاة كتكون في أكادير، خدمتي شوافة، كندير الخير وكندير الشر، كندير المحبة وكندير الكراهية. المهم كنمشي وكنجيبو الوسخ ديال الحمام، كناخد بونجا كناخد بها داك الماء ديال الحمام. المهم كنعطيه للسيدة، كتمشي كتستعملو ولا شي قهوة ولا شي حاجة، كيصدق كيكره العيالات الا هي. مسائل تقليدية وكاينه مسائل ديال الفقيه. المهم التقليدية ديال النساء كتشدو كتعقدو في زيف كحل. المهم داك الزيف كيتسمى ديال سيدي ميمون، كتعقد عند جنون، فهمتي؟ فيما كان كيجي يقلب عليها. هادي ديال المحبة، الا كان بغاتو يجي، الا كان بعيد وبغاتو يجي. الشعر الا بغات شي وحده تنتقم في الاخرى كتجيب الشعر. فعلا نقول واحد الكلمة عيبه يا هانيه. المهم الشعر كيديرو في كاكا، كيكون سخون، ما كتزيدش عليه دقيق، تتسلت الشعر مصوب ليها، فهمتي؟ مباشرة هذاك كيخدم خدمته مباشرة، زعما كيتنصلو كل الشعر، كلشي الشعر كتحيد. المراة كتبغي راجلها، راجلها ما كيبغيهاش. المهم ملي كيديروا الحلال ديالهم كتاخذ الزيت باش نسحو، كتجي لعندي كنصاوبو ليها في مقلة فاش كنديرو الفريت، كنهرس على الشمعة، كناخذ ال signature، ال signature ديك اللصقه ديال ال cycliste، فهمتي؟ وتنفيحه، قبيطه النعناع، واحد المغرفه ديال العود، جبانيه ديال الزيت Lesieur الا كان بيض زيت Lesieur، كان سمر زيت العود، ياك؟ كناخذ عود ديال الند، كطيب داكشي. المهم مولات الزيف، مولات الراجل كتطلق الشعر ديالها وكتبقى تجذب عليه وكتعيط بسميت فلان. ملي كتسالي 7 ديال المرات كتشد داك العود ديال الند وكتشعل فيه العافية، كلشي على العافية بديك المقله كلها، ما كتجيش تطفى حتى تيحضر الراجل. كيحضر الراجل وكيحضر بشي هديه مهمة، زعما كيفرح المراة ديالو. بولعمه فيها الفار، فار فيها الدجاج ديال الكسيده باش يتشتت الشمل، فيها واحد المادة كتباع عند العطار تيقولوا لها العزاز، الزعزاع. الزعزاع كيتجمع داكشي كيتصوب في الخلا ماشي في الدار، وديك اللي كتصاوبو كتدق وكتخاصم وكتقول الصداع والقربيله والدم والشواقر، وكتدق وهي كتخاصم وكتقول هكا باش تصدق لها داك المفعول اللي صوبت، فهمتي كيفاش؟ ملي كتصوبو ما كيدخلش للمحل ديالها. المهم كتدخلو للمحل من بغات، بحال دابا دار ما بغاتش تخوى ليها، خاصها تخوي عليها، تشتتو خويو الدار. مرا وراجل مجوجين بلا خبر، مرا اخرى ضره زعما كتمشي كتخوي عليهم ولا كتخبي لهم تحت، وكتدخل نيت للدار وكتفرش لهم تحت الفراش، يكون الصداع ديما، الصداع كيكون كراهية. كيشدوا داك فاش كيطيبوا الخبز، طويجنه. فراح. فراح كحل، كيقلبوه، كيشدوا الصورة كيحطوا على داك الحموم. المهم كيحطوا عليها شي مادة، كيزيدوها شي حاجة اخرى وكيقراو عليها حتى هي كتسخن وكيقراو عليها، والصورة كتعوج وكتكحل، فهمتي؟ حتى تيخدموا خدمتهم هما. مع المدة كيبدا داك الانسان مول الصورة كطلع عليه الكحوليه بحال داك الفراح. كيفاش يفكها؟ كيجيب الماء في البحر، الماء الشتاء، الماء الشتاء 7 ديال القوادس ديال الشتاء، فاسوخ، عدا مسخسر، العرعار، عرعار ما يخلي عار. المهم كيتجمعوا كلشي مع الوقفة ديال الجمعة، كيتوضا به داك الانسان اوضو كبير، صافي بحال التاب.